اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عما سواك يا الله يا رزاق يا وهاب اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي يا الله يا رزاق يا وهاب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر اللهم اغفر لي اللهم ارحمني اللهم ارزقني يا الله يا رزاق يا وهاب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شعري كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين يا الله يا رزاق يا وهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله يا رزاق يا وهاب اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وأملا متقبلا يا الله يا رزاق يا وهاب اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني يا الله يا رزاق يا وهاب اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف علي كل غائبة بخير يا الله يا رزاق يا وهاب اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك
وفضلك ورزقك يا الله يا رزاق يا وهاب اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني يا الله يا رزاق يا وهاب اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عما سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عما سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عما سواك يا الله يا رزاق يا وهاب اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي يا الله يا رزاق يا وهاب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شعري كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شعري كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شعري كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين يا الله يا رزاق يا وهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله يا رزاق يا وهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة
حسنة وقنا عذاب النار. يا الله يا رزاق يا وهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله يا رزاق يا وهاب. يا الله يا رزاق يا وهاب. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني. يا الله يا رزاق يا وهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله يا رزاق يا وهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله يا رزاق يا وهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله يا رزاق يا وهاب. يا الله يا رزاق يا وهاب. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. يا الله يا رزاق يا وهاب. يا الله يا رزاق يا وهاب. يا الله يا رزاق يا وهاب. يا الله يا رزاق
يا رزاق يا وهاب يا الله